دوك تولي تغرد خير من اللي كنت هكذا بيبون. Bonjour docteur بوزيد. مدام جانين صباح الخير، واش راكي لاباس؟ Moi لاباس، mais mon سيزاروني ماشي لاباس. غير الخير مدام جانين، واش به؟ Qu'est-ce qu'il a؟ Depuis qu'il a regardé le film d'horreur Scream, il est stressé et depuis il perd ses magnifiques cheveux. Regarde, je l'ai même amené chez le psychologue. Il n'y a rien à faire. Mais madame Janine, César est mignon tout petit ch'kikon. Il faut pas qu'il voit les films d'horreur. Madame Janine, une seconde. Oui. هذا الشامبوان نغسل له سيزار يولي ديكابريو تاع الكلاب. نسخروا له. Oh, merci docteur. Oh, Césarné, je te laisse avec tonton. Il va s'occuper très bien de toi. Une mimi. ما تخافيش ما تخافيش مدام جانين، انا راح نغسل له، مش عندي l'opération. Bye bye. هاي bye bye. هيا قول bye bye، قول لها bye bye. يا صاحبي هاو يطلو كاع الشعر. وإلا كملت هكا تولي مبولحي. يما زهرة راني جاي، دقيقة راني جاي، راني جاي وشدو الطبلة والعود والناي، داي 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 راني جاي، راني جاي وشدو الطبلة والعود والناي. Coucou tonton زيدو. فيفي هذه خلعتيني. علاش مانيش شابة؟ La classe. شكون هي la star تاع الدار؟ انا and I'm so happy. خير ان شاء الله. وما يقول لك سيلفي. وين هي زهرة tonton؟ هاي في الدار شوية. ورامي؟ او في ذيك الجهة. فكرتك بردت لالا شخشوخة. زيدي تشرطي. Bref, عندي deux bonnes nouvelles. عندها deux bonnes nouvelles. شدوا رواحكم. شدوا رواحكم. قبلوني في الفيلم تاع La Belle et la Bête. واو مليح bien مليح هذا. ندير لك rôle تاع la Belle. Trop drôle ادم. كي نولي فنانة مشهورة تما تبعني وقول لي شري لي وديري لي. اختي راني فرحانة بك، تستهلي. انا تاني فرحانة بروحي franchement. قولي لي فيفي، الفيلم هذا راح نديروه هنايا في الجزائر؟ Non tonton زيدو، علاش حنا عندنا des studios هنايا؟ راح نديروه في دبي. واو دبي. جابه جبير. بصح حنايا هنا في الجزائر عندنا مضارب normalement كاين كيما تاع الشفه هذيك، على بالك روعه شفه تما الغابة وكاين شواده. بابا La Belle et la Bête ماشي Planète des singes. وين كنت انا؟ لا لا مبروك عليك يا بنيتي، بصح والله غتقولي لي هاد الخدمة اللي ديري فيها يعطيوك الدراهم. انت يا كلشي دراهم، خلي الطفلة تخدم بسم الله تبدا tourner ومن بعد ساهل دراهم. اها la deuxième bonne nouvelle. La deuxième bonne nouvelle. شدوا روحتكم. شدوا روحكم. Le making of تاع الفيلم راح يديروها هنا غدوه. واو بحال sérieux. Oui المخرج راهو جاي en personne عندي. الفنانة فيفي تتقمص دور الجميلة في الجميلة والوحش. اسمع اختي راكي star. Ben oui واو. سيلفي. انت راكي تدخلي في وجهك هكذايا في السيلفي. كي راح تلعبي؟ ولا بوزيد ما تلعبش، تلعب ليه؟ لا لا كل واحد وبلاصتو، هي راهي avocate. ولا انت عندك l'avocate ما تلعبش؟ L'avocate ثاني تلعب ليه؟ ال boulanger ثاني يلعب، ال boucher يلعب، راهي الناس الكل تلعب. تما كاع نلعبوا. كنا نلعبوا. يعطيك الصحة نسيبتي العزيزة، يعطيك الصحة. ان شاء الله قلت لهم بلي هذه دارك وحنا ساكنين عندك. Juste pour demain قيس ال making of، مانيش حابة نبان طلابة. شحال تكذبي؟ علاه نبانو حنا طلابين؟ فيفي غدوة رانا كاع واقفين معاك. كولي اختي كولي. شخشوخة no way. Tonton زيدو. سيلفي. حلتي. Bon appétit. اما زيدي شوية دجاج. خلاص وليدي ال morceau الاخراني داتو مانك. هذاك لو كان باباك عنده الدراهم تزيد تاكل الدجاج. بالو كان زوجتي بنتك مع جواج. اختي واش كاين؟ واش صرا؟ وريه وش بيه وجهك ثاني؟ كالعادة. لا خضغن. واش فيها؟ دارت cauchemar ولا واش؟ قلت لها ما ترقديش قدام يماكو. بوزيد. واش بوزي؟ واش بوزي؟ بوزي بوزي بوزي. ما كي تشوف يما كيفاش راهي تشخر تقول انت بابور كاع. فيفي la star تاعنا. انايا. Bien sûr تيا حوانايا. واش بيها فيفي؟ واش بيها Miss Monde تاعنا؟ مانيش بال والو دكتور. ما كاش من هذا، هذه كاع ما تدخليش في راسك، فذا ما تشبهي لوالو. بصح معليش، انت يا دوكا واش ديري؟ حطي هذا ال couverture وخلينا نشوفوا واش كاين. راني très sûr، راني très sûr فيفي. مانيش ارواحكم. انا شدينا ارواحنا هاي. فيفي. استغفر الله، شي العياط هذا؟ هذا دوك العبد ما يرقدش في عقله. والله جاو عندي دراهم غا دوك نروح نرقد في l'hôtel. والله غير خلعتوني. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو زيد ربي يهديك، تا واش بيك؟ شحال من مرة اخي الزهرة تقول لك ما تزيدش تدخل لي الهوايش للدار. ماما فيفي ماشي عايشه انا. Moi je suis la bête. Je suis la bête. فيفي خلاص. ما تقلقي ما والو، والله دوك ندير لبنيتي واحد العبسه نديروها حنا زمان، نديرو رجينه بشوية قارصه، والله تقلب لك وجهك هكذا يبري كي الرخام. قلقي ما والو. واش من رجينه واش من القارص؟ مامس خلاص راحت ma carrière d'actrice, c'est bon. مامس انا ما نديرش سيلفي، فيفي ما ديرش سيلفي، رامي ادم. نعم. هذه راجل خويتك لو كان جاو عنده الدراهم ما توصليش للماصل هذا. هذوك يا سيبتي دوك واش دخل الدراهم في الشعر اللي راهو نايض في وجهها؟ بوزيد راهي تهضر برك خليها. طيب صحيح، ما ثاني غير الدراهم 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 الدراهم، واش فيها هذه؟ فيفي اختي ما درتيش كاش crème périmée في وجهك؟ لا انا ما نديرش les crèmes في وجهي، زهره تعرفيني غير ma crème hydratante. انا رايي باش نلقاو الحل لازم تتفكري كامل واش درتي البارح. نقدروا نروحوا حتى لو البارح كاع. واش من البارح tonton زيد؟ واش من البارح؟ خلاص it's over for me and my beautiful face. En plus l'équipe de tournage راهي جاية اليوم، نوري لهم هكا هاد الوجه فيفي la belle. ايوه وباش نلقاو الحل ليه لازم تفكري واش درتي البارح. يا ما تفكر ما والو، واش تفكر؟ انت فوقينا كيما هادي وانا راجل راح يندب عليها. قول لي يما لو كاتيك وقت الراجل شوفي وجه بنتك. احكي لي اختي واش صرا البارح؟ Alors واش درت البارح؟ رحت جبت هذاك le fameux casting، دخلت هضرت معاك tonton زيدو. ياك انا حليت لك الباب. ريحت نتفرج la télévision، كانوا يهضروا على كيم كارداشيان، ياك اخت كيم هذيك طلقت راجلها. قلتني ما تزيدي ليش؟ ما تبانش؟ فيفي بدينا من الاخر، هي mon visage تاعها لاباس به. Très drôle. كملي كملي اختي. من بعد رحت ندوش، لقيت الشامبو تاعي خلاص، d'ailleurs فكرتوني نشري واحد اخر. J'ai utilisé واحد الشامبوان فايح. سمحوا لي سنعود. هذاك شامبوان فايح قلت لك تسحرت لي شعري magnifique زهره. من بعد رحت نرقد ما جانيش نعاس، شطحت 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 شطحت، نسيت شوية همي حتى عييت. Je te le conseille زهره، رقدت KO. وزيد واش كدير هنا؟ انا على الخدمة. واش راك مخبي من اللور؟ وين؟ وري يدك. كيف راني مخبي؟ واش راني مخبي؟ مخبي ولا؟ بوزيد يديك في زوج. ها يا كنا في يديها. شنو هذا؟ شامبوان تاع الكبار باش نحيتي مسلس. جيب نشوف. شامبوان. جيب نشوف. بوزيد. شامبوان. شامبوان تاع كلاب. شامبوان تاع كلاب. ما تقوليش بلي جبت كلب للدار وتوجلو في la douche وهذا الشامبوان تاعو. ما نقولكش بصح. اختي مسكينه دوشت به. ويا ما صباش كاع وين تدوش، تروح تدوش في ال salle de bain. خلصوا عليها مضارب هذه. او وجعتني رامي بعقلك. بركي ما تزغدي déjà كي طرطقتي لنا 3 les tendances، هذاك غير هذه يا خلاص. اوه وليتي شغل loup-garou، شعرك ولات كل ما نقطعوه يعاود ينبت شغل gazon. كي نتفكر كيفاش كنت وكيفاش وليت، نقول لك واحد la photo كنت Cendrillon شوف. هذيك بكري دوك وليتي شعر Cendrillon. خذ انت ومن على ساعات نلحق l'équipe de tournage. كيفاش راح ندير رامي؟ كيفاش نقبلهم هاد الوجه ما يفهموا فيها والو. انا قلت لك خطيك ولا نقول لك وما نهضر مع موحوش نقول له ديك بلاصة في ال parc مع شي وحده. يا ما تبرزي فيها خلينا نخدمو. واش كيفاش؟ كالكباش. فيفي عبالك بلي وتنحى قعد غير شوية خير من اللي كان. لا لا بهاد الكوبا كنا قاعد تفرسي على روحك كاع، ما حاجة ما تبدلت فيها يعني مع ما الشعر وكل ما ينحيها عاودين والحاجة ما تبدلت وخلاص وراها كلش. خلاص اختي هاكي شربي شوية jus. ما نشربش صحيتي. فيفي اختي دوكا كنتي علاش راكي دايرة في روحك كاع هاد الحالة؟ يا خليني هضرت مع بوزيد وقالنا بلي يلقى الحل ان شاء الله. يلقى لنا الحل. ما كاش حل، ما كاش حل. انا شغل animal. هذاك ال jus عطيني نجرب، عطيني نشوف نجرب ولا انا منين؟ تقفز هذه كاع la faute تاعك على بالك. جانين دخلتها les chutes de cheveux chutes de cheveux chutes de cheveux. ها شفت les cheveux تاعك راك لاباس عليك. ساعة الطفلة مسكينه تشوفيتات كاع من وجهها. انا نهضر معاك نهضر معاك. ايه حل فمك حل فمك. بصح دوك هذا الدواء يردها كيما كانت. انا نقول لك. ها فيفي ما كان والو، شوية شعر بك ناضلك في وجهك شي حاجة واعرة هذه. وبوزيد واش هو يدير هنايا؟ انا راني هنايا spécialement باش نبريك هكذا بنتي. صح هي مسكينه راهي هبلة باش تعرف واش اللي دار هكا. ويا لا تحوس تهبل باش تعرف واش اللي صرا لها ولا لا. لا فيفي لا لا tonton زيدو لازم نعرف واش اللي دار ليها هكذا. حياتي كاملة عاد فيها وشوف وجهي كيفاش راهو. فيفي عباك راكي شابه باك شوية شعر باك انا ما كان déjà بدا ينقص. ينقص ولا رامي بصح ما دار حتى حاجة. كل ما ينحي يزيد يعاود ينوض. يجي لنا اللي يروح وما يولي. خلي فمك تشوف. سنانك كاينه وحده مسوسه. صح بوزيد واش دخل سنان في الشعر؟ على خاطر حاجة كي تكون مسوسه منين تجي مسوسه؟ من الماكلة، والماكله معناتها كاين ميكروب، بالك هو اللي يكون خرج لها الشعر. خافيش بنتي تبراي. tonton زيدو وهاد الدواء زعما راح يبريني. نقول لك حاجة، هذا الدواء اللي تشوفي فيه انا سيتو في شاديه ولات عذره. كنت شتيها la démarche تاعها كيف كانت تمشي ما تامنيش وشعرها لهنا. هادي اللي تشكا. هذا تشكا ما تشكش. لا لا توجعني tonton زيدو. راني هنا ما تخافيش بنتي باش تبراي واش بك؟ لا خلاص. راح تقعد باش تبرا زيدو. واحد ماشي حاجة. استنى نديرو snap ton. ديريها سيلفي. لا لا سناب شات. هي نحسبو. استنى. 1 2. 3. وجعتني. ايه parce que تشك تشك. C'est magnifique. C'est extraordinaire même. فيفي من هاد الدقيقة نقدر نقول لك مبروك عليك le rôle de ta vie. Le rôle qui va changer ta carrière à jamais. Le rôle de جميلة. Thank you very much. شكرا كثير. Mais avant tout ça, أشكر my family, my lovely family. Tonton زيدو وزهرة وماما ورامي وآدم، حبكم كثير parce que c'est grâce à eux اللي وليت هكا une star. Thank you very much. مازال ما بدينا والو على بالك. Enfin bref, tonton زيدو سلكتني. Coupe, coupe, coupe. Normal. Coupe. Ciao. Ciao. Pardon, سمحوا لي un détail très important. فيفي غدوه ان شاء الله 8 du matin راكي في البيرو باش نسينيو le contrat. Ciao. اسمح لي، le contrat نستكلف به انايا. كيفاش؟ Parce que اختها elle est avocate. وراه المشكل le plus important c'est la carrière تاع فيفي. فيفي نقدر نقول لك راني نشوف فيك déjà une star internationale، ما كان لا مهند لا تراكا لا بوليود، y a que toi فيفي. تشاو. وليدي المخرج يا بوزيد ما خرجش وهنا المكتب هذا الكبير. شوف يا وليدي دور سقسيك برك، اخي تفاهمت مع فيفي على جال كوكي يا كوكي، هذا راه مخرج، هذا يخمم على الفيلم كيفاش يدير له الاخراج. لا مخرج ما نهضرلوش على الدراهم. كوكي يرحم بابك، خلينا يرحم، خليك بعد نفهمك. فيفي تشاو. تشاو. Oh mon Dieu. Moi je suis la bête. Je suis la bête. Qui est la bête? Je suis la bête. زيد شو هذا؟ الشعر عاود نض لها في وجهها. درت لها تشكا. بصح بالك la dose قليله، نجيب لها la dose يتنحى. الشعر شوية برك. Oh my God. فيفي ما كان Not now, please. Oh my God. فيفي زهرة راح الغرا. لا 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 ما راحش le rôle، ما عنده وين يروح. Approche approche approche. واش اللي راح؟ حاجة ما راحت. فيفي yes حميد. Oui c'est bon، لقيت الهشه تاع الفيلم يرحلك. فيفي راني نشوف فيك déjà داخل الفيلم. حميد Oui نقدم لك الهشه تاع الفيلم. تما سيناريو كامل يتبدل. ما تخافش نقلبه، بعد ما كان الجميلة والوحش يرجع الهشه والجميل. هيشة. Oui أنا هيشة. لا ما كاينش هيشه. فيفي فيفي هيشه خير من والو، c'est un rôle. واش بك قبلي عنده الحق، ما حبش غير مع ما واش بك. ايه فيفي المهم تجيبي الدراهم ومن بعد قبلي ومن بعد يديروك l'esthétique. يا فيفي واش قلتي؟ فيفي bravo yes، خصنا beau gosse برك وحنا فريناها. يعطيك الصحة. واش بها بنتي؟ واش بها فيفي؟ واش بها؟ Tonton زيدو راح لي ال rôle تاع الهيشة. ايه مليح، معناتها راح لك الشعر. ايه راح لي خلاص. الجميلة ثاني rôle شباب. شفتي الدواء كيفاش كي دوبليت la dose. فيفي نهاية ورينا نشوفوك هكذا كي راح لك الشعر. راك sûr؟ ايه bien sûr بنتنا bien sûr. شدوا رواحكم. انا شدينا رواحنا. راح كاع يا صاحبي هكذا راهي شغل كابويا على بالك. وزيد واش درت لها؟ ماشي قلت لي نداويها. ايه كي كنت ندير في الدواز لقيت يدي ديباسيت شوية la dose. واش و déjà على هكا واش بها هكا قرعه. نقول لك حاجة فيفي، الفراطاس كاع des champions. زيزو، بنزيما، شبيلال، بلال، كوجاك، غاندي. بصح هكا ما ربحت ال rôle تاع. اي بصح الحمد لله اللي راكي عايشه. دايما نديرو السيلفي. كل يوم صورة وحلم جديد، نتقاسموا الفرحة الحزن وزيد، عيلة ماشي كيف كيف، الواحد عنده motif في حياته. كل يوم حكاية تدينا بعيد، نتعلموا قيمة العيلة من جديد. عند بوزيد بانوا لك متشابهين، بصح في الراي متخالفين. هذه هي حكاية بوزيد دايز. العب واربح بالإجابة على السؤال التالي: وش من فيلم تلعب فيه فيفي؟ إجابة رقم 1 الجميلة والوحش، إجابة رقم 2 سبايدر مان. أرسلوا إجابة صحيحة عبر ال SMS على رقم 66025 لا ثابت على رقم 3600، وهذا للربح جوائز تالية: هواتف iPhone SE يوميا من عند اديماك، كل اسبوع لوازم كهرومنزلية من عند ستارلايت، قواسم شراء بقيمة 50,000 دينار جزائري، والجائزة الكبرى غرفة نوم، صالون ومطبخ مهداة من عند كوكسينال.